السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير. وان شاء الله راكم ملاح في هذا رمضان. بون اليوم حبيت ندير لكم تحليه طاختو بوم. راح نديروها بزوج طرق. راح نديروها بلا بات سكري ونديروها بلا بات فeuilletée. دونك دوكا راح نبداو مع لي زانغريديون تاع لا بات سكري. ديجا راني درتها لكم خطره مي معليش نعاودوها. بون عندنا 120 غرام 120 غرام تاع مارغرين، عندنا 80 غرام تاع السكر كلاصي، عندنا لافاني، عندنا شويه ملح هنايا في لافارين، كاين 200 غرام تاع لافارين، وعندنا حبه بيض. نبداو على بركه الله. بون حنا واش نديرو لي 120 غرام تاعنا تاع المارغرين هايليك، نزيدو لها لي 80 غرام تاع سكر غلاصي. انا توجور نحب نصير سكر غلاصي تاعي باش ما يبقاوليش فيه لي غرومو. هكا نعبزوهم هكا بيان. كملوا كاع الكميه. نزيدو مغرفه صغيره تاع لافاني، مليحه لافاني سا دون ان بون غو. تاني لودور تاع الريحه تاع لاباط تجينا هايله. دوكا واش نديرو حنايا من هاد الجهه؟ لافاني تاعنا 200 غرام راه فيها اون باسي دو سيل، نخلطوها مع حبه بيض، نحطوها هكا نوزوها. دوك نخدمو السكر كلاصي تاعنا مع لا مارغرين هكا. نخدمو السكر كلاصي تاعنا مع لا مارغرين ومع لافاني. انا درت نخدمها نرجعها اون بومات ونعاود نرجع لكم. هاي ليك كيفاش رجعت لنا اون بومات. واش نديرو؟ نزيدوها البيض تاعنا ولا فارين، نزيدو بالعقل ونحاولوا نطموها غير بالعقل هكا، بالعقل برك خفيفه تنطم كاش كاع مشكل. كيما تشوفوا غير هكا، ما نعجنوش باش ما توليناش الاستيك من بعد. نحاولوا نطموها برك. نطموها ونرجع. دونك هاي ليك لاباط سكري تاعنا طريه. راح نديرها في ان ساشي تاع بلاستيك وندخلها في فريجيدير، نخليها لو طون لين نبدا في لا كريم باتيسيير هايليك. بون راح نبداو مع لا بريباراسيون تاع لا كريم باتيسيير. لا كريم باتيسيير كاين بزاف تاع الطرق، هذه وحده منهم. هنا عندنا نصف لتر تاع حليب، عندنا 60 غرام تاع سكر نورمال حبيبات، عندنا حبه بيض. هنا راني دايره 2 مغارف تاع مايزينا ومغرف تاع لافارين. داكوغ. دوك حنا هنا واش نديرو؟ الحليب هذا تاعنا المواتي تاعو هكذا بلوس كو لا مواتي، نقدروا نقولوا لا مواتي تاعو راح نديروه يسخن هكذا. راح نخلوه يغلي يسخن بيان. واش نديرو هنايا نخلطوا البيض باردون مع هاد الحليب اللي راح نديروه يسخن. نزيدو السكر تاعنا ونخلوه يسخن يغلي بيان. السكر هذا تاعنا يذوب كامل هكا. في هاد لاماتي واش نديرو حبه تاع البيض تاعنا
نخلطوها مع هذا الحليب. ونزيدو نديرو لا فارين تاعنا، فارين ولا مايزينا بيان سور. نخلطوها لو طون لي الحليب تاعنا هذا يسخن. هاكا دائما نخلطو بالفوي دو بريفيرونس، باسكو الفوي ما يخليناش هذوك الحبيبات. لا كويير تخلينا الفوي يدخل بيان، ما يخليش كاع الحبيبات. حنا دوكا واش نديرو؟ نستناو الحليب تاعنا يسخن، نفرسو هنا لا مواتي، ومن بعد الخليط كامل نديروه في النار باش يطغى لنا. دوك نشوفو كيفاش. هاوليك حبوباتي الحليب تاعنا راهو سخن لينا، نفرغوه هنايا مع السكر راهو لهنا تاني. دوكا واش نديرو؟ لا بريباراسيون هذه كامل نفرغوها لهنا ونديروها في النار حتى تتقال لنا. دوك نوريكم كيفاش تتقال. هاي ليك لا بريباراسيون تاعنا، ما نخلوهاش ثقيله بزاف باسكو راح تعاود طيب مع لا بات سكري تاعنا. نديروها ان ريسيبيون، نروها هكا. انا لهنا اللي نحب نزيد لها مغرف تاع لافاني باش تقعد لافاني لودور تاعها تقعد. درت نص كوير باش ما نفسدش. ندير لها مغرف تاع لافاني وندير لها تانيت شويه تاع مارغرين هكا. هي بس مغرف صغيره ونخلطها. دوكا واش ندير لها هنايا شويه تاع زبده ماركاري ونغطيها بالساشي ونخليها تبرد لو طون لي نيطالو لا بات سكري تاعنا. بون حبوباتي قبل ما نيطالو لا بات تاعنا عندنا التفاح بيان سور قشرناه. هنا نعصرو التفاح على حسب لا كونتيتي، على حسب السنيوه اللي حديروها. هنا عصرت نص حبه قارص باش التفاح تاعنا ما يكحلش. نزيد لها شويه ما هكا ونبداو نقطعو في التفاح تاعنا هكا. نحولو هذا بيان سور او ميليو تاعو هادو لي بيبان هكا ونقطعوه اون لاميل، نقطعوه رقيق هكا، ماشي رقيق رقيق فان مي هكا مليح هكا. ونبلونجيوه في القارص تاعنا هذا باش ما يكحلناش. انا نكمل كامل المقادير تاعي لا كونتيتي اللي راهي عندي ونعاود نرجع لكم. هاوليك حبوباتي راني قطعتو شرائح هايليك هكذا. دوكا نيطالو لاباط تاعنا نزيدو لها لا كريم ونزيدو نشبحوها بالتفاح. دوك نشوفو كيفاش. بون حبوباتي هايليك لاباط تاعنا بعد ما بردت، هايليك سنيوه راح نيطالوها لهنايا. دوك نيطاليها ونرجع لكم. بون هايليك لاباط تاعنا ايطاليناها زدنا تقبناها. لا كريم تاعنا هايليك، الا لقيتوها شويه ثقيله تقدروا تزيدوا لها شويه حليب. نديروها في لا طارت في لو فون دو طارت باسكو راح تعاود طيب. دونك لقيتوها ثقيله عاودوا تزيدوا لها شويه حليب. انا زدت لها شويه حليب هكا. نزدموها بهذه الطريقه نطيبوها بيان هكا. دوكا نحكموا التفاح تاعنا هذا اللي خليناه من قبل ونبداو نستفو فيه بالعقل هكا هكا.
نستوه كامل صاير داير على لا طاخت، على لا كريم هكا تاعنا. دوك انا نكملو كامل ونعاود نرجع لكم هكا. هايليك حبوباتي راني نكمل في لا ديكوراسيون، حبيتكم تزيدو تشوفوا تشاركوني. هايليك ديكوراسيون اختياري، كيما حبيتو ديرو كيما حبيتو تستفو التفاح تاعكم تستفوه هكا، تستفوه كامل. هاديك ستفنا كامل التفاح تاعنا. دوكا واش نزيدولو شويه سكر هكا من الفوق، رشه سكر كامل صاير داير هكا سكر. كاين اللي حاب يزيد يدير القرفه كيما حبيتو اختياري بالكو. نزيدو نديرو دي مورسو تاع مارغرين من الفوق، دي مورسو هكا طون هكا يعطو اون كولور، يعطو ان غو. التفاح ما يجيناش يابس ناشف هكا. تحلية هائلة في شهر رمضان في السهرة، تاكلوها مع قهوة حليب مع لاتاي، الواحد واش يحب. كاين اللي يديروا قهوة حليب في رمضان هكا. وندخلوها في الفرن على درجة 180 درجة ونخلوها طيب، نعسوها حتى لاطاط تاعنا طيب، ومن بعد نوريها لكم في طبق التقديم. حبوباتي كيما قلت لكم لا طاغت الاولى درناها بلا كريم باتيسيير، هذه لا دوزيام هادو راح نديرهم دي بتيت طاغت. درتها ب اون بوري تاع ولا اون كومبوت دو بوم. هنا واش درت في هاد لا كومبوت، حكمت 4 حبات تفاح كبار. شوفوا نتوما واش عندكم، لا عندكم صغار معليش ديروا بلوس. قشرتهم قطعتهم دي بتي دي، زدت لهم نص كاس تاع سكر، زدت لهم نص كاس تاع ماء، ابوبري نص مغرفه تاع قرفه، وخلطتهم بيان ودرتهم يطيبوا. خليتهم كي طاب بيان التفاح هذاك نحيتو وميكسيتو كلشي، ميكسيتهم بالميكسر. هاي اللي خرجت لنا هذه لا كومبوت تاعنا تاع التفاح. لهنا راني دايره لا بات فويتي، هذه لا بات فويتي ايطاليتها راح نديرها في هادو في قوالب انديفيدوال هادو هكا. دوك نقطعها ونديرهم ونعاود نولي لكم. هاي ليك حبوباتي درناهم لهنايا لا بات فويتي تاعنا، وزدت لهم هذوك لي كومبوت تاع التفاح. دوكا كم حبه تفاح نقشرها كيما قلت لكم، حبه تفاح وبعد نقطعها ونديبوزيها هنايا. دوك تشوفوا كيفاش. هاي ليك حبوباتي هنايا رانا درنا التفاح تاعنا فوقو هكا ستفناه. دوكا واش ندير، عندي جون دوف ندير في لي بورتو كامل، لي بورتو هادو نديرهم بالجون دوف، ونزيد ندير لها شويه سكر من الفوق ودي بتي مورسو تاع زبده. دوك نوريكم. هاي ليك حبوباتي درتهم في بلاطو. واش درنا لهم شويه زبده وزدت درت لهم من فوق السكر ونخلوهم يطيبوا بعقلهم. لاباط فايتي تحب الطيب حتى نشوفوا لي بونتور تاعهم حماروا بيان. دوك شوفوهم على طبق تقديم. حبوباتي هاي ليك لا طاغت تاعنا خرجناها، شعلنا لها من الفوق حمارت، خرجناها درنا لا جولي، درناها درتها في الميكرووند، سخنتها شويه ودوكا نديروها من الفوق هكذا تعطينا ان غو مليح وزيد تعطينا اون بريونس. هاي ليك حبوباتي على طبق تقديم كيفاش جاو لي طاغت تاعنا. هاوليك جاو هايلين، خليناهم يطيبوا بيان. بات فويتي لا بيوري هذيك اللي درناها تاع تفاح ولا لا كومبوت. هايليك ان شاء الله تجربوا الوصفات، تجربوا هادو زوج وصفات اللي درتهم، وشا هي طيبه وصحه رمضانكم. بيزو بيزو.